በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን። ወጎይታ ነመስግነካን ነኽብረካን አሎና ወጎይታ አሚንና ንግዛእካ አሎና ንቅዱስም ካውን ንግዞ አለና ናይ ኩሉ ብርኪ ሰግደልካ ናይ ኩሉ ልሳን ንግዛእልካ ጎይታ ንሰግደልካ አሎና ናይ አማልኽቲ አምላኽ ንስኻ ኢኻ ናይ ጎይተት ጎይታ ናይ ነገስታት ንጉስ ንስኻ ኢኻ ናይ ኩሉ ስጋን ናይ ኩሉ ነፍስን አምላኽ ንስኻ ኢኻ አሜን። ስለ ቃላቱ ስም እግዚአብሔር አምላኽና በአና ብድኹማት ባሮቱ ይኽበር ይመስገን። እግዚአብሔር አምላኽ በደልናን ኃጢአትናን ከይተመልከተ በድጋሚ በቃላቱ ክንጻናናዕ በቃላቱ ክንፍወስ በቃላቱ ክንሐድእ ስለዝፈተወን ስለዝፈቀደን ክብርን ምስጋናን አምልኾን ውዳሴን ስግደትን ንዕኡ ንበይኒ ይግባእ። ንሱ ኣብ ተጸዋዓሉ ካብኡ ዘይትፍለ ቅድስተ ቅዱሳን ንጽሕተ ንጹሓን ኣቁራሪተ መዓት ናይ ሓዲስ ኪዳን ኩርቤል ዝኾነት ኣዴና ቅድስቲ ድንግል ማርያም ነቲ ኣማናዊ ዝኾነ መግቢ ህይወት ነቲ ኣማናዊ ዝኾነ መስተ ህይወት ስለ ዝሃበትና ንዝወለደትልናን ወዳ ጎይታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ብዘኽበራን ብዘፍቀራን መጠን ክብሪ ምስጋና ይኹና። ኩሎም መላእክት ነቢያት ሐዋርያት ጻድቃን ሰማዕታት እግዚአብሔር አምላኽ ብዝሃቦም ክብሪ ማዕርግን ይኽበሩን ይመስገኑን። ዝኸበርኩም ህዝበ ክርስቲያን ከመይ ኣለኹም ከመይ ቀኒኹም? አሜን። ስንትሉን ሕያውን ዝኾነ እግዚአብሔር አምላኽና በአና ብድኹማት ባሮቱ ይኽበር ይመስገን። ናይ ሎሚ መዘራረቢ አርእስትና ኣብ መዝሙረ ዳዊት ምዕራፍ 37 ፍቕዲ 5 ዘሎ ኃይለ ቃል መሰረት ብምግባር ክንማሃር ኢና። እግዚአብሔር አምላኽ መንፈስ ቅዱስ ትምህርትና ይግለጸልና። እቲ ኃይለ ቃል ከምዚ ይብል፣ መገድኻ ንእግዚአብሔር ኣማዕቁብ ኣብኡ ተወከል ንሱ እውን ከስልጠልካ እዩ። ስለ ቃላቱ ስም እግዚአብሔር አምላኽና ይኽበር ይመስገን። ክቡራት ኣሕዋትን ኣሓትን እዚ ምኽሪ ጥራይ ኣይኮነን። ሙሉእ ዕድሜና ሙሉእ ህይወትና ንኣምላኽ ኣሕሊፍና ክንህቦ ከም ዝግባአና ነቢይ እግዚአብሔር አምላኽ ቅዱስ ዳዊት ይነግረና። መገድኻ ንእግዚአብሔር ኣማዕቁብ ኣብኡ እውን ተወከል ንሱ እውን ከስልጠልካ እዩ። ህይወት ክርስትና ኣብ ሓሳባትና ምምርኳስ ዘይኮነስ ኣብ ፍቓድ ኣምላኽን ስራሕ ኣምላኽን ምትእምማን እዩ ወገናተይ። ህይወት ክርስትና ንሕና እንሓስቦ ውጥንን ዕላማን ጥራይ ዘይኮነስ እግዚአብሔር አምላኽ ብዝፈቅዶ መገዲ ምጓዓዝ ወገናተይ። መብዛሕቲና ህይወትና ኣብ ናይ ጭንቀት ዓለም ዝኣተወ እዩ። መብዛሕቲና ህይወትና ኣብ ናይ ፍርሒ ዓለም ዝኣተወ እዩ። መብዛሕቲና መደባትና ዝፈሸለ እዩ ወገናተይ። እቲ መልሲ መገድና ንእግዚአብሔር አምላኽ ሓደራ ስለዘይሃብና ነቲ መገዲ በዓልና ክንጓዓዞ በዓልና ክንመርሖ በዓልና ክንፍጽሞ በዓልና ክንዛዝሞ ስለ ንድሊ ወገናተይ። ነገር ግን ልበ አምላኽ ዘማራይ ዳዊት መገድኻ ንእግዚአብሔር አምላኽ ኣማዕቁብ ኣብኡ ተወከል ንሱ እውን ከስልጠልካ ይብለና ኣሎ። አቡና አብርሃም መገዱን አምላኽ ኣማዕቆበ። ካብቲ ዝፈትዎ ዓዱ ውፃእ ተባህለ። ሃገርካን ቤተ ዝማድካን ግደፍ ተባህለ። አብርሃም ናበይ ከም ዝኸይድ ኣይፈልጥን ነበረ። ብእምነት ተጓዓዘ። ኩሉ መገዱ ንእግዚአብሔር አምላኽ ሓደራ ሃበ።
أبونا أبراهام هيوتون إجابير أملاخ حالفو سلزهابه إنه ألاف كفريك عليه أبراهام نجابير أملاخ سلزفلته بزعبات صباح أيتشاغلن أبونا أبراهام مقدون إجابير أملاك سلزهابه سلتي استرفوا وعزو أيتشاغلن سلا مصائي وأيتشاغلن سلا زبص حوبتا أيتشاغلن مخنياتو مقدون إجابير أملاك سلزمعقوبه مقدو حدران إجابير أملاك سلزهابه سلزو وقناتي مقدنا هيوتنا نابرانا وعزنا كله نجابير أملاك حدرا هو يقبأنا أبي جابير أملاك كنمعقوب أبي جابير أملاك كنوكل يقبأنا وقناتي سمك جابير أملاك صنع جنبي وقناتي أبو خنعقوب يقبأنا أبو خنوكل يقبأنا سلزي أبونا أبراهام نفس وكف سقمتو أبو أملاك تأمامنا نفس وكف مسعيو أبو أملاك تأمامنا كوابونا أبراهام إن محروت مرتنتهاليو مقدو هيوتو نابرو كله نجابير أملاك أما عقوبة نحنا ونوقناتي هيوتنا نابرانا نجابير أملاك كنا معقوي يقبأنا نابي جابير أملاك بحدراخ هو يقبأنا نسخاز بالكاي يخوني لنا نجابير أملاك أبي هيوتنا أبنا نابرانا خسرح كنفكر له يقبأنا كمون قدوس يوسف أمدب أملاك يأمن نبره قدوس يوسف تلمتك وانت تقاطمو أحواتك وانت شطو باريك وانت خونه نبيت مأسرتك وانت ورده كل تسفازي واللي يمثل نبره مثلنا يزقنا أملاك يوسف فتسيمو يحادقون فتسيمو يقدفون هذا جزي جابير أملاك زعبي برخت متان كدالولنا زعبي فتنا أبقدمينا يتصنح زعبي مكرا أبقدمينا يتصنح سلزو وقناتي كم قدوس يوسف مقدنا نجابير أملاك كنا معقوبي قبأنا مقدنا بحدرانا أملاك نهبي قبأنا يوسف أبلع لأحواتو أي فردا انتاي دقا نمدب جابير أملاك نعلاما جابير أملاك معلتي تصبنا بران جابير أملاك نتزاقته له تسفى نتي زرآيو حلمي كفتح له يتصبنا بران يوسف مقدو أبي جابير أملاك زمعقوبة سبنا بران لومي مبزحتنا قداينا زي سلطنا زلو مدباتنا بكن جابير منقار نسبات قدمنا سلزنقرنا يوغناتي علامانا بكن جابير أملاك منقار نسبات سلزنقرنا يوغناتي حلمنا بكن جابير أملاك منقار نسبات سلزنقرنا يوغناتي يوسف حلمو جابير أملاك فتح له هو نتزر أيو حلم دما جابير أملاك أما عالتو فتحو يوسف العلي كله محواته خانه يوسف برايم منستر ناي قبص بمخان قبل علي قبصاويان سلطان تركبه سلازو وقناتي اجابير أملاك بخمي كالعلن الناس لزين فلت مقدنان حساباتنا علامانا رأينا حلمنا كله اجابير أملاك أحلفنا كن هو يقبأنا اجابير أملاك كم ديام كتوعون كله وجابير أملاك أنا من يبكد فرعون زقوم تزاريبون أي كلني بمبال دخمتون جابير أملاك نجرو موسى كل تاف نبرة أبكد فرعون تطويل خئم من زي كل سب نبرة دخمتو أحلفون جابير أملاك ذهب سب نبرة موسى እግዚአብሔር አምላክ ግን ሙሴ ከም ዝበሎ ኣነ ኣፍ ክኾነካ ይብሎ
أنا حيلك بخونكاي أنا برتعب بخونكاي بلو سلازو وجناتي دخمنتنا أحلفنا نجابير أملاخنا هاب زتشنقنا نجرات كل أحلفنا نجابير أملاخنا هاب شو مجدنا خسلتنا يوم جابير أملاخ ننفعت رايا يكون نتصوع جابير أملاخ نمدر تترايا يكون نتصوع جابير أملاخ نبلح تترايا يكون نتصوع جابير أملاخ نخل تفات كبن مسيه يتوعيو كبري يهبيو أبزلع على سلطان يديبي جابير أملاخ تراي نسخا مقد خان جابير أملاخ معه تراي نسخا لبخان جابير أملاخ كفت تراي نسخا هيوتك بملؤ جابير أملاخ حدا رهاب شو كل تقبر نجرك سلطكايو سلازي أبونا موسى تحوتنا برا أنا ماني يقرب فرعون زقوم بلا أبنا جزاء رسو بقعات أبنا جزاء رسو لعلنا يتتأمامن نجرجن جابر أملاخ أنا أفك خونك كاي بزي أي تتأراتر بمبال عبي خبره هابو عبي موجس هابو لومي مبزحتنا هيوتنا زي كان عنا زلو نابرانا زي كان عنا زلو هيوتنا حلفنا أنا أملاخ سلازي هابناي دخمتنا حلفنا أنا أملاخ سلازي هابناي وقناتي سلازي كمز فقد كاي يخون كنو لي قبعنا كمز حسب كاي يخون كنو لي قبعنا وقناتي كمونا دينا قدس دنجل مريم نخولو نجراتا حلفانا أملاخ ذهبت عدنا برت أدينا قدس دنجل مريم نا أمرو زخبد نجر سمعت أملاخ تولي اختبهلت قرات بزي زرقي سبيتون بزي سبعي كميلة ميفوريو أنا دنجلي بدنجلنا خنبريد ما زدلي سلازي كميلي خوم بمبال نقدس جبريل ملاح حاتتتو قدس جبريل ملاخ دما نا أملاخ مونتاي ساونا بلا أب الساعة زي كاب عقمان لعلن زخونا نجر أحلفانا أملاخ حبت أنا باريك جابي هي كم تتبلني يخونني كم تزبلك يخون بمبال فقادان جابير أملاخ حليفة حبت مرجعان جابير أملاخ حليفة حبت أبي هوتا فقد أملاخ كفتم نهوتا أحلفة حبت سلازو وقناتي كلهم قدسان هوتهم نجابير أملاخ حدرا زهابو هوتهم أب جابير أملاخ زمعقبو هوتهم أملاخ كمرحا زفقدو يمنيرهم وقناتي سلازي مقدنا بحدرا نجابير أملاخ نهبي قبأنا مقدنا بجابير أملاخ كنا معقبو يقبأنا موجعنا مئتاونا كحلونا كنفعلو لي يقبأنا وقناتي فقاد جابير أملاخ يخون بلد أدنا قدس دنجل مريم فقاد كا يخون بمبال لما نحنا نجابير أملاخ مقدنا حدراخ نهبي قبأنا كمون قويتانا مدحنا إيسوس كريستوس بزمن سقاوي وابز عالم زي أبز متصل أوان حدا نقرأ استمحرنا أبقيت يسمعني أبز صلي لزنبر أوان كابزات سوى أزياء كملت مدلخو قناخ كم فقاد كذا أنبر كم فقاد يسي آيوخن بمبال كابز استفل علي نقرات فقاد جابير أملاخ كنمرس كم زقبأنا فقاد جابير أملاخ كنقدم كم زقبأنا مهارنا وقناتي نأملاخ إدكا مهاب سعرتا يكونن نأملاخ فقادك أحليفكا مهاب دخمتا يكونن نأملاخ مقدخا أحليفكا مهاب نعوت تدالكم زلخا خطأ من يقبأك
نخبري تدالخم زلخا تأمني قبأك سلازي مقدخا خلو بحدران إجابير أملاخا هيوتك بملؤو أب إجابير أملاخا معقوب شعود ما خلو خسلت أكاي وقناي مقدخان أملاخ مهاب مالت قدسان أبو بز خمزي ترقموه مقدخان أملاخ مهاب مالت مدباتك أحليف كان إجابير أملاخ مهاب مالت يو مقدخان أملاخ مهاب مالت نفرحخا أحليف كان مهاب مالت يو مقدخان أملاخ مهاب مالت متعيخان أملاخ أحليف كان مهاب يو مقدخان أملاخ مهاب مالت سدرا بيتك بإجابير أملاخ أحليف كان مهاب يو مقدخان إجابير أملاخ بحدران مهاب مالت سرحخا نابرخا خلو إجابير أملاخ أحليف كان مهاب مالت يو مقدخان إجابير أملاخ مهاب مالت حلمخا رأيخا علامخا خلو إجابير أملاخ أحليف كان مهاب مالت يو مقدخان إجابير أملاخ مهاب مالت ملؤ لبخا أحليف كان إجابير أملاخ مهاب مالت يو لبيناتك داراشيو لبيناتك زفانيو نسخا تقوش عطرو نسخا مرحيو نسخا نبرلو نسخا نقسلو مبالي وقناتي سلازي نقو خنتنسئ خلنا وأملاخي لومي نسخا مرحل وأملاخي لومي نسخا حلوني وأملاخي فقدك أباي فتم بمبال معالتنا كنجمرو يقبأنا نجر جنا أنا نسخاتكم من أبكن دمجدنا نجابير أملاخ مهاب نمجدنا بعلنا خنقو عزو نشجراتنا بعلنا خنق على شينا نفتن نتباح كنسك كمان فتن نلومي خنسك كمان فتن دارقا مبزحتي هوتنا اتن معالتات تياتن تسكمنا ينزح حلفنا معالتاتين نزيد ما هيوت زخبدنا معالت خسكم يتخلني خاوغناي نتباح خسكم يتخلني خا نمصاي خسكم يتخلني خا عقمخا دروتيو نحنا قد معالتنا تسكمنا نحلف كابتن سرحون لعلي اتي أو حسابنا استسكمنا حساب يخبد كابتن قعزو مقدن لعلي اتي أو حسابنا زحزنا يو رحقتني حسابات رحقت ناي زي جبوط حلمتات ينوح بزعبا زجنقنا حسابات كلهم نجابير أملاخ أحليفنا خنهو يقبأنا صورنا بملؤو نجابير أملاخ أحليفنا كنهو يقبأنا وقناتي معالتنا تسكينا يا أين زور نتبحنا تسكينا يا أين زور كل نجابير أملاخ نحبو مقدنا كمرحنا نعقو فقاد نحبو وقناتي نمخانو نجابير أملاخ كمي جيرنا إنا مقدنا نهبو زبل حتو خمتسيو معالتاوي مقدي صلوت معالتاوي صلوت بمصلاي صلوت مصلاي مالت هيوتك أب قدمي أملاخ مقمات مالتيو صلوت مصلاي مالت هيوتك بيد أملاخ مقمات مالتيو ቅዱሳት መጻሕፍቲ ምንባብ እግዚአብሔር አምላክ በቃሉ ክዛረብን ከሎ መስማዕ ማለት ይወገናተይ ኃጢአትካ ምንዛዝ ንድምጽ አምላክ እግዚአብሔር አምላክ ዝሰምዖ ጥሩይ ልቢ ስለዝኾነ ኃጢአትና ብምንዛዝ ኣብ ቅድሚ አምላክ ክንቀውም ይግባአና ሓደ ሰብ ኣብ ህይወቱ ሓርነት ኣብ ህይወቱ ነፃነት ክስምዖ ዝኽእል ፍቓዱ ኩሉ ንኣምላኽ ምዝህብ ጥራይ ወገናተይ ብትዕቢት ተሰርኒቕና ኣነ ኩሉ ይፈልጥ ክንብላ ይግባአና
ንዓይ መገዲ ዘርእየኒ የለን ክንብላ ይግባአና ንዓይ ዝመርሐኒ ንዓይ ናብ ጽቡቕ ጎደና ዝወስደኒ እግዚኣብሔር ይኽንብል ይግባአና ከምቲ ዝማራይ ዳዊት ኣብ መዝሙረ ዳዊት ምዕራፍ 23 ኢልዎ ዘሎ እግዚኣብሔር ጓሳይ እዩ ዝጎድለኒ የብለይን ናብ ልሙዕ ሻኻ ይወስደኒ ናብ ዝዕፈሉ ቦታ ይመርሓኒ ክንብል ይግባአና ወገናተይ ምናልባት ሎሚ ወገነይ ከቢድ ጾር ተሰኪምካ ክትኸውን ትኽእል ኢኻ ምናልባት ሎሚ ንመጻኢ ትፈርሕ ትህሉ ትኸውን ትኽእል ኢኻ ምናልባት ሎሚ መልሲ ካብ ኣምላኽ ትጽበ ትህሉ ትኸውን ኢኻ ነገር ግን መገድኻ ኩሉ ንእግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣማዕቕቦ ንሱ ድማ ኩሉ ኸስልጠልካ እዩ እትፍታሕ ንሱ ጥራይ ስለ ዝኾነ ጭንቀትካ ንኣምላኽ ኣቦ መደባትካ ኩሉ ንኣምላኽ ኣቦ ስለ ናይ ስድራ ቤትካ ጥዕና ስለ ናይ ስድራ ቤትካ መጻኢን ዕላማን ንእግዚኣብሔር ኣምላኽ ሃቦ እግዚአብሔር አምላክ ነቶም ንፍቃዱ ዝሃርፉ ነቶም ንፍቃዱ ዝእዘዙ ነቶም ብፍቃዱ ዝመላለሱ ሰባት ፈጺሙ ሓዲግዎም አይፈልጥን እዩ ፈጺሙ ገዲፍዎም አይፈልጥን እዩ ስለዚ መገድኻ ሁሉ ንእግዚአብሔር አምላክ አማዕቦ ንሱ ድማ ከስልጠልካ እዩ ዝነበረና ግዜ ባሪኹን ቀዲሱን ስለዝሃበና ክብርን ምስጋናን አምልኾን ውዳሴን ስግደትን ንዕኡ ንበይኒ ይግባእ ወስብሃት ለእግዚአብሔር